everyone, today I'll ask you some questions. النهاردة يا أصحابي هسألكوا شوية أسئلة، لو جاوبتوها بشكل صحيح يبقى أنتوا مستواكوا جيد في اللغة الإنجليزية، ولو لأ عليكوا أن أنتوا تذكروا الكلمات دي مرة تانية علشان تبقوا متميزين في اللغة الإنجليزية. تعال نشوف أول سؤال عندنا بيقول إيه. أول سؤال بيسألني عن معنى كلمة smile. smile معناها يبكي، يبتسم، يضحك. smile يبكي، يبتسم، يضحك. طبعا smile يا أصحابي معناها يبتسم. repeat after me. smile يبتسم. smile يبتسم. small small طويل، كبير، صغير. small طويل، كبير، صغير. طبعا عارفين كلمة small يعني صغير. small صغير. small صغير. send send معناها يرسل، يستقبل، يمسك. send لما أقول send a message يعني يرسل رسالة، يبقى send معناها يرسل. send معناها يرسل. repeat after me. send يرسل. الكلمة اللي بعد كده travel. travel معناها عمل، سفر، بحث. travel عمل، سفر، بحث. طبعا عارفين كلمة travel معناها سفر أو يسافر. travel سفر أو يسافر. repeat after me. travel سفر أو يسافر. الكلمة اللي بعد كده tomorrow. tomorrow tomorrow معناها أمس، اليوم، غدا. tomorrow أمس ولا اليوم ولا غدا. طبعا عارفين كلنا ان كلمة tomorrow معناها غدا. repeat after me. tomorrow غدا. sweet sweet معناها حلو، رائع، لطيف. sweet معناها حلو، رائع، لطيف. طبعا عارفين كلمة sweet معناها حلو. sweet حلو. repeat after me. sweet sweet. think think معناها يفكر، يصنع، يمشي. think معناها يفكر ولا يصنع ولا يمشي. طبعا عارفين كلمة think معناها يفكر. think يفكر. طبعا عارفين TH بنطقها زي حرف الف في اللغة العربية. wall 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 معناها سقف ولا حائط ولا أرض. wall معناها سقف ولا حيطة ولا أرض. طبعا wall يعني حائط. wall حائط. repeat after me. wall wall. بعد كده spoon spoon. spoon معناها سكين، ملعقة، شوكة. spoon سكين، ملعقة، شوكة. طبعا spoon معناها ملعقة. spoon معناها ملعقة. repeat after me. spoon. song song معناها أغنية، صوت، صافرة. song أغنية، صوت، صافرة. طبعا song يعني أغنية. song أغنية. song يعني أغنية. كلمة اللي بعد كده quick. quick معناها بطيء، سريع، سخين. quick بطيء، سريع، سخين. طبعا عارفين كلمة quick معناها سريع، وجاي منها كلمة quickly معناها بسرعة. لو حطينا لها ly تبقى quickly معناها بسرعة. picture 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 ممكن نكتبها كده، وممكن نضيف لها e في الاخر او في نهاية الكلمة. picture منظر، طبيعة، صورة. picture معناها صورة. picture صورة. repeat after me. picture. poor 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 معناها ضعيف ولا فقير ولا وسيم. poor ضعيف، فقير، وسيم. طبعا عارفين
كلمة poor معناها فقير. poor معناها فقير. always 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 يعني أحيانا ولا دائما ولا سابقا. always معناها أحيانا دائما سابقا. طبعا always معناها دائما. always دائما. repeat after me always. afraid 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 معناها جبان شجاع خائف. afraid معناها جبان ولا شجاع ولا خائف. طبعا عارفين كلمة afraid معناها خائف. afraid خائف. repeat after me afraid. beauty beauty معناها قبح جمال خشن او خشن. beauty قبح جمال خشن. طبعا عارفين كلنا كلمة beauty جمال. كلمة beauty جمال. وطبعا عارفين جاي منها قصة beauty and the beast اللي هي الجميلة والوحش. الكلمة اللي بعد كده blood. blood معناها جرح ولا لعاب ولا دم. blood جرح لعاب دم. طبعا كلنا عارفين كلمة blood معناها دم. blood معناها دم. اوكي cloud. cloud معناها سحابة سماء غروب. cloud سحابة ولا سماء ولا غروب. طبعا كلنا عارفين كلمة cloud معناها سحابة. cloud سحابة. repeat after me cloud. cloud. كلمة اللي بعد كده catch. catch catch معناها يمسك يرمي يلوح. catch معناها يمسك ولا يرمي ولا يلوح. طبعا كلنا عارفين كلمة catch معناها يمسك. catch معناها يمسك. catch يمسك. كلمة اللي بعد كده cow. cow معناها خنزير صقر بقرة. cow خنزير ولا صقر ولا بقرة. طبعا كلنا عارفين كلمة cow معناها بقرة. repeat after me cow. cow معناها بقرة. اوعى تنسوا تعملولي لايك وشير وسبسكرايب علشان يوصلكوا كل جديد يا اصحابي. ما تنسوش